يا نمي سموني جولي ماشي جوليا. علاه تغلطوا في اسمي؟ خا سموني جولي مش جوليا. انا جولي جولي جولي. Tu préfères تقصري على كارو ياك tranquille نقصر عليه كارو ولا على زب عريان؟ مي شد. الفتوى في الدلاع دلاع دلاع. رانا مع خونا باراكودا. راهي باراكودا راه دايرين. نتوما اللي راكم هنا دارتكم، parce que انا الدار تاعي هنايا في دبي، انا صغيرة ومحرحرتكم vraiment قنطتكم. باش نهضر من ناحية الخماج، خاش كاع نخمجو صح ولا كيهضر امير ديزاد وليتو كاع واه كاينه منها واه كاينه منها. علاه ما هضرتوش من قبل؟ علاه ما كنتوش تحاربوا في الفساد من قبل؟ Tu préfères تقصري على كارو ياك tranquille نقصر عليه كارو ولا على زب عريان؟ Parce que هاد le plan اللي درته غادي نحكي كلش عليه، نحكي حتى كي قلت لي نديرو partouze. Tu te rappelles, hein؟ Tu te rappelles نهار اللي قلت لي نجيب لك صحابي؟ انا يجيني l'envie كي ندير ال partouze، ها يجيني l'envie كي مرتي نجيبها يدير معاها واحد اخر. Tu te rappelles واش كنت نقول لك؟ انا كنت نقول لك oui oui ما كاش مشكل، oui on fait ça parce que je t'ai aimée. ستة والله ما نحبس، ستة واحد مور دير واحد. Sport. ويقعد، نعم ندير sport، انا joueur footballeur. لا بيها ويك ويك دوك الركابي يقعدوا فاشلين ويك ويك. تعرفوا شو النيك؟ النيك هي الاساس الحياة، يعني بالنيك غادي يطلع لك هنا ال moral، كي يطلع لك ال moral تنوضي الصباح منوره. مالا عدتو تعرفوا تهضروا ولا مطربقينا؟ مانا هذيك تاع فرنسا، راني جاي راني جاي نيك لك مغا يدك على اكبر شيخ ملاوط انا في الجزائر. تحشموش، انا حابة نركب الموجه يا طحاحنا، انا نركب الموجه. كي يولي وحده. يولي واقف وحده. اه ينوض انا اللي بغيك. ينوض ينوض على هيا نوض نوض نوض، سلم على خالتك هاي. هيا نوضو نوضو. يعيط عليك، هاي نوض. نوضو ضربوا بحجره. انا شوفوا البنات، انايا كرشي نحيتها، انا عندي problème هنا وهنا، حبيت نحي ينحوا لي هنا وهنا، حبيت ينحوا لي في ظهري parce que je trouve que ظهري شوية ماشي نحبو رقيق. انا هكذا هذه هنايا نحب انا ال vide، حبيت يزيدوا لي هنا هنا وهنا parce que كي هنايا ينحتو هنا وهنا c'est tout à fait normal، لازم تزيدي باش pour avoir هذاك le corps Barbie quoi. شوفي انا عندي des robes هنا، هادو واه كصار، فهمتي؟ هنا عندي هادي طويلة اللي راهي حتى لهنا، انا عاد طويلة حبيه 170. عطوني رايكم البنات. شغل تاع الصيف فيها. صح، مع انا شريت لها شانغلا موف مازال ما جاتنيش، وانا شريت لها sac. Qu'est-ce que t'as؟ الله يسترنا، روح امشي، قريب سبيت وانا في ال live، روح امشي ميليسا. رجلي المراة عورة، قالوا لكم لازم كي تخرجوا ديروا des chaussettes تحت الصنادل، يعني كي تلبسوا des sandales ديروا des chaussettes parce que رجليكم عورة. علاش انا اللي نلبس تقاشر مع الصنداله وماشي انت اللي ما تخزرليش في رجلي يا الاخ؟ T'es obligé، يعني كنتو تقولوا الراس الشعر الجسم، درك حبطتوا حتى les pieds، يعني نتايا تسكاني المراة من راسها رجليها غطات لك شعرها غطات لك الجسم تاعها، دوك زدت قلت لها غطي رجليك. قال لك صاحبها ويعيط لها الحر. انا كي يعيط لي صاحبي زعما نقولوا تجي عليا صاحبي، وانت اللي يعيط لك صاحبك وانت اللي راجل يعيط لك راجل صاحبك باش تروح تتكسل معاه. Bye bye حنوني. Hello، جيت نحكي حاجة jamais حكيت انا في تيك توك. المهم حاجة خفيفة، دبر راسك تسمع ولا ما تسمعش. المهم على كيف حاجة صغيرة تاثر بزاف، حاجة صغيرة ما تعطيهاش اهمية قد تبدل لك حياتك. المهم بدات وين كنت نقرا troisième année CEM. والله sérieux، اقسم بالله زعما تاع من تشوفوا تيك توك عن تاعي هي تروحوا نتوما la famille تقعدوا تهادروا، ها نسيمة راحت منا، ها نسيمة دارت منا، ها نسيمة دارت من، ها نسيمة الاخرى من. مالكم تيك توك complet بالكم غير نسيمة ولا شا؟ حمبوك ما تهسينيش بزاف، وجهك ضرني، عينيك ضروني، الله يقري لي صحتي. اما الكي الاخرى شوفوا دير خطره درت الفيديو طلقتها، خطره جاي نجبد اسميوتكم بالواحد بالواحد في العالمية. انا ما عنديش غير الزهر والله، لا انا زلة ويا البنات. وش كنتي شاكي تتواركي شاكي تتواركي كاين شكي Gostou داما ماستو داما. حبيت حنشوفوا ال look النهائي. Alors شوفوا مع من تلاقيت، عرفتوه ولا ما عرفتوش؟ خالتي ثماني bien sûr، madame دودون. مساء الخير. عرفتوه ولا ما عرفتوش؟ وانا j'ai rencontré Gigi aussi. حبي نموت عليك، قهوينا كيف كيف. C'était magnifique. وتعشي. يا نمي سموني جولي ماشي جوليا، على تغلطوا في اسمي خا. سموني جولي مش جوليا. انا جولي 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 جولي، OK، هذه هي ماشي جوليا. راكم تغلطوا بزاف. وانت تدخل تيك توك نكتب جولي ما تخرجش كلمة جولي، تخرج حاجة بتردوني جولي بزاف جولي.